نزول في اللون. تايلور سويفت تؤدي العرض كله تحت المطر. تعلمون أنه عندما تكون فناناً وتحيي حفلاً في الهواء الطلق، تأمل دائماً أن يكون الجو جميلاً ومناسباً للعرض. لكن مع تايلور سويفت حصلت مفاجأة جميلة، فقد هطل المطر طوال العرض، وذلك يوم السبت 21 يوليو في نيو جيرسي أثناء جولتها ريبوتيشن. لكن لا تخافوا، فهي لم توقفها الأمطار، فقد غنت ورقصت وضحكت مع الفانز ككل الأيام الأخرى. بصراحة أحسست بالسعادة لرؤيتها تغني تحت المطر، لأني أعشق الوقوف تحتها، ولأني تأكدت أني لست مجنونة كما قيل لي. وعندما كان الكل يختبئ منها كي لا أتبلل، بينما أنا أرقص وألعب فيها مثل مجنونة، إلى أن أصاب بالإنفلونزا طبعاً. هل هناك شخص مثلي من المتابعين؟ أظهر نفسك بفخر وشجاعة، هيا أنا أنتظر المجانين مثلي. Anyway، في ملعب ميت لايف في نيو جيرسي استمتع الجمهور بالأمطار الغزيرة وبعرض تايلور. بعد العرض نشرت على انستغرام ستوري الخاص بها مقطعا لها وهي مبللة كليا وهي تغني فيرليس، وكتبت عليها ياب لقد أمطرت طوال الحفل مع إيموجي المظلة. أما الفانز فقد سارعوا إلى تويتر للتعبير عن مدى إعجابهم بهذه الليلة الساحرة التي لن تنسى، وعن مدى سعادتهم بأن تايلور لم تلغي العرض، بل وسموها ليلة ملحمية. ومن الأشياء التي أعجبت الناس أكثر هي أنهم استمتعوا بأغنية ديليكيت تماماً مثل الكليب. هل تذكرون حين كانت ترقص تحت المطر؟ نعم، إنه نفس المشهد، أليس كذلك؟ كما أنها نشرت مقطعاً تؤكد فيه حبها للمطر، بينما تظهر والدتها أقل حماساً منها. شكراً لكم على المتابعة، وشكراً لأكثر من 93 ألف مشترك. فضلاً وليس أمراً، ادعمونا بلايك، شير، وسبسكرايب، وتفاعلوا معنا في المنتدى، نحبكم.